عليكم خوتي، كيف نتوما؟ لاباس؟ بخير؟ صحة؟ لاباس؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله باش نعدلوا واحد كيكة باردة بالكاكاو ودانون. نتوما كيفاش كتجي مزيونه، كتجي لذيذة. اليوم ان شاء الله باش نعدلوا بالمقادير والطريقة في نفس الوقت. كنحتاجو جوج بيضات، كنحيدو لهم الابيض، هذا جوج الابيض، جوج بيضات، كنعدلو مع ملعقة كبيرة سكر glacé. كنخلطوهم مع بعضيهم بالخلاط، كنزيدو عليه كاس كوكو. الا كانوا بيضات كبيرين كتزيد كتر من كاس، داكشي على حسب البيضات ولا حسب كوكو واش كيشرب ولا لا. المهم شحال ما هزت كوكو. كنخلطوهم نحيدوهم على جنب حتى نعملو الكيكه. كنجيبو داك الاحمر جوج البيضات، كنعملو عليه كاس السكر، نخلطوها بالخلاط اليدوي، كاس د الحليب، العبار بنفس الكاس. كاس د الزيت، واحد طاس دانون. انا عملت دانون بنكهه ال vanille، نتوما يمكن لكم تعملوا اي نكهة كتبغيو. كنعملو كاس نص كاس الكاكاو، كاكاو المور. كنبقاو نخلطو حتى كيتجانس كلشي مع بعضو. كنزيدو الطحين، جوج الكيسان والنص د الطحين. كنزيدو الخميره، كنخلطو الخليط مزيان. كنجيبو ال moule، يا اما ال moule الدجاج يا اما طاس بلاطو. inox اللي كان كندهنو بالزبده وكنرشوه بالكاكاو، كنخوي فيه الخليط، كندخلوه في الفران يعني مسخن على 250 درجه تقريبا، دات ثلث ساعه الطياب. قبل ما ندخلوها الفران كنزيدو لهذاك الكوكو اللي عملناه هو الاولي، كندردروه على الوجه كامل. هي ملي طابت كنخرجوها كنسقيوها بالكاس ديال الحليب. انا هاد ضاعت لي اللقطه في كوس كنسقيها بالحليب. هي ملي سقيناها كنجوزو باش نعدلو الكريمه. كنحتاجو نص لتر د الحليب، جوج المعالق د السكر كبيرين د السكر حبيبات، جوج معالق كبيرين د الكاكاو، كاكاو المور دائما، جوج معالق كبيرين د crème pâtissière، كريمه الحلويات. كنخلطوهم في الحليب بارد حتى كيتخلطوا مع بعضهم، عاد كنشعلوا عليهم بوطه. كنبقاو نحركو البوطه شاعله وحنا كنحركو حتى كيغلي الخليط. هي ملي غلا كلشي مع بعضو كيقصح الخليط، كنطفيو البوطه، كنزيدو عليها واحد دانون ال vanille. كنخويوها فوق الكيكه وهو الخليط كيكون باقي سخون كنخويوه. كنخليوها تبرد على شي حاجه، كنزوقوها بشوكولاته حبيبات. انا زوقتها بشوكولاته حبيبات، التزيين كل واحد والرغبه ديالو. نخليوها شي تبرد مره باش الشوكولاته كيلصق مع الكريمه ما كيبقاش يطيح. ها هي ملي دخلناها الثلاجه بردت، ها الشكل ديالها النهائي كيفاش كتجي. وهي كيفاش كتجي من داخل. كنتمنى تعجبكم وشكرا على المتابعه ديالكم. ما تنسونيش من الاعجاب، واللي باقي ما اشترك يشترك في القناه ديالي. نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.